شلونكم متابعيني؟ شلونكم زينين؟ ان شاء الله بصحة وعافية. اليوم جيت اشوفكم دجاجاتي. عندنا طبعا دجاجات الكبار بعد ما امهن ذيك السوداء نفرتهن، نفرت ذا الفروخ، وهسه كبرن صارن دجاجات. صارن عندنا 3 ديوج وثلاث دجاجات، وتركتهن نفرتهن وردينا جبنا الها بيض. هسه حاليا فقست ما شاء الله، وطلعن فروخ الها ونفرت بناتها هذني. شوفوا هذني الدجاجات. طبعا صباح الخير، شلونكم متابعيني؟ شوفوا هذني الدجاجات الكبار اللي تشوفون هسه انا بالتصوير. هذني كانن امهن هذيك السوداء اللي هي الدجاجة السوداء، فالدجاجة السوداء خطية نفرتهن تركتهن هنا. هسه انا على البعد مبتهرات بامهن، يعني امهن ابتعدت عنهن.